الحمد لله، اللهم لك الحمد. عندي des sales store و store déjà ليستيتو فليبا عليه، الحمد لله، des bids عليه، يعني الناس تيشوفوه، الناس تيهضروا معايا، اللهم لك الحمد. هذا فضل من الله عز وجل وفضل من ال community ديالكم. راس الخيط شي حاجة اللي كنعتبر وكنفتخر براسي انني دخلت ليها، شي حاجة غتبقى معايا طول حياتي الحمد لله من هنا للقدام. Surtout انا جاي من خدمتي في الاونلاين، فاش شفت هادشي اللي دايرين الدراري الصراحة في ال community، شي حاجة اللي مخدومة على حقها وطريقها، وما ما كايناش شي حاجة تما عبثية ولا غير دايرين الدراري. الحمد لله عندي des sales في store و store تيجوا لي des sales، واللهم لك الحمد. الدراري خدامين معنا على اعلى يعني مستوى من ال support، من ال coaching، واي مشكل كان عندك تيصلحوه معاك، واي problème كنتي كتعاني منه الا وكتلقى واحد الدري راه داز قبل منك عنده نفس المشكل وصلحوه مع الدراري، كتنقل منه حتى نتايا وكتستافد، في نفس الوقت كتطور راسك، حيت ال détail بشوية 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 بشويه.